عبد الله، اريد الدراجة منك، اروح بيها بشغله وارجع. إيه، هاي الدراجة، بس لا تطول. لا ما طول، بس اجيب شاحنة ليوسف واجي. شنو يعني يوسف يصعد بالدراجه؟ إيه، ليش؟ شنو؟ لا اخويا، الك ايد، يوسف ما اعطيها. ليش؟ ايش بيه يوسف؟ اخويا، انت تعرفني كل زين، انا يوسف ما احبه، النوب يصعد بدراجتي. صدق كذب عبد الله؟ يوسف خوش ولد، وانا ما شايف من عنده شيء الصراحه. انت ما شايف شيء، بس انا ما احبه، شو اسوي؟ على العموم شكرا لك، انا هم بالدراجه بعد ما اريد، اترخص. ضرغام، ضرغام، تعال تعال. هو هسه ايش عاجبه بيوسف لازق بي؟ ها يوسف. شو السالفة؟ وصلت وين الدراجة؟ يقول ما بيها بنزين. معود كان جبت ونحط لها بطل بنزين اهو. يلا اخوي، عشان عندنا يتمشى. يلا تمشي تمشي. يلا. ها استاذ، حياك الله. اي استاذ، ان شاء الله، بس دزوا لي صورة استاذ. سهلة سهلة، حياك الله، هلا بيك، مع السلامة. نتصل بضرغام، عندي شغله وياك. هذا ضرغام، السلام عليكم، شلونك؟ اقول لك تعال، عندي شغله وياك. اي، عندي شغله وياك. انا تاريك ورا المدرسة. اي، هاي المدرسة. يلا bye. هذا ضرغام، شو شكل متصل علي؟ والله ما ادري عبد الله، خابرني قال لي عندي شغله لك تعال. خير شكل؟ والله ما ادري، تروح وياي؟ امشي عشان عندي. يلا امشي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. اقول لك ابو الشباب، هاي المنطقة شو اسمها؟ ليش، انت مو منا؟ اي، مو منا. شنو؟ وما اريد ولا حركة من عندك، سمعتني لو لا؟ اصعد بالسيارة. ولا. اصعد. اصعد، يلا اصعد اصعد. اصعد. هاي شنو؟ أوه. لك شنو؟ ابو عبد الله. خليك هنا من هنا لما نقرر مصيرك. ضرغام لازم نطلع عبد الله منه. هذا شلون طلع منه؟ هو عنده مسدس واحنا كل شيء ما عندنا. شلون يعني كان عايفه كتلة؟ لا ما يكتل، اسمعني عندي خطه انا. شنو الخطة؟ اسمعني، انا هو شيء كذا هسه واقف على الباب الرئيسي. اي. انت شو تسوي؟ تختار له من ذاك الباب. انا حروح له من ذاك الباب، اذا قدرت انت فك عبد الله واطلع. شلون انت تبغى؟ ما عليك بيه، انا حالي، انا اعرف اتصرف، خوش؟ والله ماشي، دير بالك على روحك. يلا روح روح. يلا. شنو سويت لك؟ منو انت؟ ولك انت صاير زلمة يوميا طافر على بيت، هاي فلوسكم خلتكم عندكم العرض لا شيء، وصلت نهايتك وهذا يومك الاخير. منو هنا؟ منو هنا؟ يوسف! يوسف يوسف يوسف، بس خلينا نفك عبد الله. هاي شنو جاي يصير هنا؟ منو هنا؟ هذا غرب. تعال تعال، قوم قوم كده، قوم في قوم. وين يوسف؟ يوسف! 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 شنو من الكتلة؟ قتل هذا خطفك. شوف هذا يوسف اللي كنت ما تحبه انت، ضحى بروحه على مودك انت. يلا خلنا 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 شيل شيل شيل.